السلام عليكم. ان شاء الله في هذا الفيديو هذا غادي نهضر لكم على ولا نشرح لكم واحد البارتيه في لي سوجون برونشمون ديال لي زونجيوسبرم واللي هما داخلين في لون ديال لي سبرمافيت. ودونك كاين جوج ديال لي كاركتر اللي مهمين بالنسبه لهاد السوزون برونشمون، اللي هو اول حاجه انهم سو سون دي بلونت افلور، يعني عندهم لا سيزون ديال لا فلوريزون او تي في الكور ديال الديفلوبمون ديالهم تيفورميو دي فلور. تاني حاجه هما ان الغران ديالهم تتكون غونفيرمي، وغادي نشوفوا اكزاكتومون كيفاش غادي تفورم هذيك الغران اتسيتيرا. المهم الى غونفيرمي و يعني كونتريرمون بالنسبه لي جيمنوسبيرم اللي عندهم تتكون نو، يعني ما تكونش اونتوري ولا غونفيرمي. ودونك هذا اول حاجه، يعني اون بتيت انتروداكسيون. ديريكتومون غادي نديرو اون بريزونطاسيون ديال لورغان مال و لورغان فيميل ديال هاد لي زونجيوسبرم. ودونك هما هادو اول حاجه، يعني كاين واحد لا نوسيون قبل من هادشي، هي لا نوسيون ديال ديويك ومونويك. كاينين دي بلونت يتسموا مونويك وشي وحدين ديويك. شنو هو لا ديفيرونس؟ لا ديفيرونس هو ان لي بلونت مونويك هما سو سون دي بلونت اللي عندهم لورغان مال و فيميل في نفس البلونت، و لي ديويك هما دي بلونت اللي عندهم لورغان مال و فيميل في دي بلونت سيباري، يعني ابارتيان ميم اسبيس ولكن لورغان مال و فيميل ديالهم يعني سيباري. هذه اول نوسيون. دونك بالنسبه لهذا الشيء اللي تشوفوا هنايا، هاد البلونت هذه عندها الفلور، يعني عندها لورغان ريبرودكتور ديالها في نفس البلونت، صافي دير عندها المال والفيميل في نفس البلونت. ودونك لي زورغان مال و فيميل شكون هما؟ عندنا نبداو اول حاجه بالفيميل، ليديز فيرست. دونك عندنا لورغان فيميل تيتسمى الجينيسي ولا البيستيل. وشنو هما لي بيستيل؟ هو واحد لونسومبل ديال لي كاربيل. وشنو هو هاد الكاربيل هذا؟ هو هذا، يعني هاد لورغان هذا كامل تيتسمى كاربيل، وبزاف منه. يعني ها هو كاين واحد هنا، كاين واحد هنا، كاين واحد هنا. كل واحد تيفورمي لينا الجينيسي واللي هو لورغان ريبرودكتور فيميل. هاد الكاربيل هذا اللي كنا تيفورمي لينا هاد الجينيسي هذا منين تيتكون من السيغمات اللي هو هاد البارتي الاولانيه، وغادي نشوفوا الغول ديالها هنا فين فين تبقى لنا لا جيرميناسيون ديال لي غراند بولين ستيل، واللي هو هاد لاسباس بين الستيغمات ولوفير. ولوفير هي اللي كاين لداخل ديالها لي زوفول والساك امبريونير. ندوزو لورغان مال واللي هو تيتسمى لوندروسي. لوندروسي عاوتاني شنو هو؟ واحد لونسوم ديال لي زيتامين. ليتامين شنو هو؟ هو هاد البارتي هادي، غير هادي. دونك لونسوم ديال لي زيتامين تيتسموا لي زوندروسي. وليتامين ملي تيتكون من لي زونتير اللي هما هاد البارتي الفوقانيه هادي، وتتكون ريش بلي سبورونج. و البارتي التحتانيه ولا هي لي فيل، وهي اللي تتشد لينا، يعني هو السيبور ديال هاد لي زونتير هادو. دونك هذا هي اون بريزونطاسيون ديال لي زورغان مال و فيميل. تاني حاجه كاينين دي نوسيون دو بلوس، يعني باغ اكزومبل يقدروا يكونوا في كيو سي ام ولا هما هاد لي فلور ولا هاد سميتو. هادي كامل تتسمى فلور، ولكن دوك الورقات ديال الفلور تتسماو لي بيتال، ولونسومبل ديالهم كاملين تيتسماو الكورول. كاين ديك لي بتي فوي اللي تيكونوا شادين الفلور تيتسماو لي سيبار، ولونسومبل ديالهم تيتسمى الكاليس. خلاص ريسبتاكل بيدونكول ما تيهموناش هنا، اللي تيهمنا هما هاد البارتي الفوقانيين. المهم هادو دي نوسيون زعما دو بلوس وصافي. دابا غادي ندخلو في شاك اورغان مال و فيميل، ندخلو يعني في لي ديتاي ديالو. غنبداو اول حاجه هاد المره باللورغان مال. ودونك هاد لورغان مال اللي قلنا هو لي زيتامين، غادي نمشيو او نيفو ديال لي زونتير وغادي نديرو واحد الكوب ترانسفيرسال، وغادي نشوفو ملي تيتكون لداخل ديالو. هما تيتكون من 4 ديال لي ساك بولينيك، وهاد لي ساك بولينيك تيكونوا عامرين لداخل بدي سبوروجين ولا دي سيلول مير تيتسموا دي ميكروسبور. دونك ابخي غادي نشوفو شنو تيبقى لهادو. هذا داير به واحد طابي و دي سيلول تيتسموا لاسيس، و شاك ساك يعني كونيكتي مع الاخر بواحد الكونيكتيف اللي هو هنايا.
وفوالا هذه هي لا ستركتور ديال واحد لونتير. وديجا تشوفوا هنا اونتير جون و اونتير مور. شنو هو لا ديفيرونس؟ هو هذا هو ليطا قبل ما توقع لينا اون فيكونداسيون. يعني هاد لي زونتير هادو، هاد لونتير هذا راه في واحد ليطا اللي مازال ما وصلش ديك ليطا ديال باش يعطينا دي بولين اللي هما مور. وداكشي باش عندنا هنا اونتير مور صافي دير فاش نوصلوا لهاد ليطا هادي تيكونوا عندنا دي بولين اللي هما بخي باش يديروا لينا لا فيكونداسيون. ودونك من هاد ليطا لهاد ليطا هي اللي غادي نشرحو في الديابوزيتيف اللي مورا هادشي، يعني كيفاش تندوزو من دي ميكروسبور اللي صغارين هكا دي غران دو بولين اللي هما هنايا. وخلاص شنو تشوفوا هنا هو هاد الشكل هذا غير هو توقع فيه اون ديشيرور. صافي دي غادي غتوقع لنا اون كوبور هنايا وغادي يخرجوا لي غران دو بولين بحال ديما ديسيميناسيون ديالهم باش يمشيو للورغان فيميل. دونك فوالا هذه هي لا بريزونطاسيون ديالو. غادي نشوفوا اكزاكتومون كيفاش توقع لنا لا ماتوراسيون. صافي دير الباساج من ليطا جون، يعني واحد لونتير اللي هو جون لونتير اللي هو مور. شنو تيوقع لينا او اكزاكتومون او نيفو ديال هاد لي سيلول ولا لي ميكروسبور. دونك هذه هي لا سيلول مير ولا لي سبورونج اللي هما كونستيتيو واحد لونسومبل دي سيلول مير اللي هما هاد السيلول مير هادي تتكون ا2ان. دونك تتوقع عليها اون ميوز باش تعطينا جوج ديال لي سيلول، وشاك سيلول غادي تكون ان. خلاص باين. ابري بواحد الميوز اخرى غادي تعطينا واحد تيتراد ان. صافي دير جوج غتوقع عليها اون ميوز يعطيونا جوج ديال كل سيلول تعطينا جوج. دونك ها هي جوج وها هما جوج. دونك 4 ديال لي سيلول كل وحده ان. ودونك هاد لي سيلول هادو غتوقع لنا اون سيباراسيون ديالهم باش يعطيونا دي ميكروسبور ماشي غران دو بولين. مازال ما تيتسماوش دي غران دو بولين حتى تيوصلوا يكونوا دي بلاتي نصحى فوالا دي ميكروسبور. وهاد لي ميكروسبور هادو تيبقى ليهم واحد الفينومين ديال الميتوز و تيعطيونا لي غران دو بولين اللي هما مور. وخلاص كل وحده من قلنا ميتوز صافي دي غيوليو عندنا جوج ديال لي سيلول كل سيلول ان. وهاد لا سيلول تكون فيجيتاتيف وحده تتسمى غاميتوجين. وابخي غادي نشوفوا يعني فين غادي شنو لوتيليتي ديال كل وحده وشنو غادي تفورمي لينا ابخي. دونك دابا بالنسبه للورغان فيميل، دابا شنو غادي يوقع للورغان فيميل؟ هي هاد السيلول مير ا2ان ولا تتسمى اون ميغا سبور تتوقع لها حتى هي الميوز تعطينا واحد جوج ديال لي سيلول ان، عاوتاني واحد الميوز اخر باش يعطيونا 4 ديال لي سيلول. وهاد اللي تيتسموا دي ماكروسبور 3 منهم غادي يديجينيراو فوالا 3 منهم غادي يديجينيراو وغادي تبقى غير وحده، ولا يبقى عندنا اون افورتمون ديال 3 والاخرى غادي تكمل. الاخرى غادي يوقع عليها واحد 3 ديال لي ميوز اللي هما سكسيسيف، يعني ميوز في ميوز في ميوز. شنو تيعني هادشي؟ يعني داك النوايو غادي يعطينا دونك من واحد غادي يعطينا جوج غادي يعطيونا 4 و4 غادي يعطيونا 8. دونك غادي يعطيونا 8 ديال لي نوايو. سي بون. دونك هاد النوايو هاد لي نوايو هادو شنو هما التسميات ديالهم اتسيتيرا. هاد النوايو هادو عندنا دوك اللي الفوق كاع بعدا لتحت عندنا هي لوسفير ولا هي اللي ديما تسمعوا بها اوسفير اللي هي تفيزيونا مع لورغان مال باش يفورمي لنا الزيغوت. وعندنا لي سيلول ماشي سيلول جينيراتيف تيتسماو لي زونتيبود. عندنا ابري لي سينيرجيت وهادو هما اللي تيعاونوا لوسفير يعني تيعطيوها لا نوتريسيون ايتترا. و لي سيلول بولير وحنا اللي تيهمنا في هادشي كامل هما هاد لي سيلول هادو وهاد السيلول هادي. دونك غادي نشوفوا اكزاكتومون شنو تيوقع. يعني حنا درنا بريزونطاسيون ديال المال والفيميل، شفنا كيفاش تنفورميو دي سيلول اللي هما يعني باش توقع لنا لا فينومين ديال الفيكونداسيون. دونك شنو تيبقى لينا دابا؟ تيبقى لينا البولينيزاسيون ولا الفيكونداسيون بالنسبه لهاد لي زونجيوسبيرم هادو كيفاش توقع. دونك عندنا جوج ديال لي مود بولينيزاسيون وكيف قلت لكم قبيلات على حساب التيب ديال التيب ديال البلونط. كاين دي بلونط اللي هما مونويك وهما اللي تتوقع عليهم اون بولينيزاسيون. ولاتي هنا عاوتاني
دونك هنا كانوا مقلوبين. عندنا بالنسبه لي بلونط اللي هما مونويك سافو دير عندنا المال والفيميل في نفس الفلور، دونك تتوقع لهم اون فينومين ديال لوطوغامي ولا اوتوبولينيزاسيون. سافو دير انها تتبولينيزي راسها. علاش؟ راه باينه حيت عندهم لوغان مال والفيميل في نفس البلونط ولا نفس الفلور. نفس الفلور فيها لي زيتامين وفيها البيستيل، دونك تيوقع لينا فيها البولينيزاسيون ديريكتومون. اما بالنسبه للبولينيزاسيون كروازي هما بالنسبه لي بلونط اللي هما ديويك. سافو دير دي بلونط شنو تيوقع لينا هو الترونسبور ديال لي بولين. سافو دير من بلونط للبلونط الاخرى، يعني من المال للفيميل. وكيفاش يوقع هادشي خلاص بداك اني نشوفوهم مورا هادي. لكن كاينه واحد لا نوسيون هنايا ديال لا ديكوغامي وديال لوطوستيريليتي اتسيتيرا. هنا كاينه واحد البروبليماتيك بالنسبه لا بولينيزاسيون كروازي. هو باغ اكزومبل هاد لوطوستيريليتي باغ اكزومبل شنو تعني؟ هو انه يعني واخا توقع لينا داك الترونسبور ديال البولين فيغ الستيغمات ديال الفيميل، سواء ان داك البولين ما تيقدرش يجيرمي، سواء انه تيجيرمي وما تيقدرش يفيكوندي لوسفير ولا يفيكوندي لوفول. هذا هو هاد لا نوسيون ديال لوطوستيريليتي. لا نوسيون الثانيه هي ديال لا ديكوغامي، وهنا كاين جوج ديال لي زيكزامبل اللي هما لا بروتوجيني و البروتوندري. البروتوجيني هي فين تيكون عندنا البولين ايماتور، و البروتوندري هي من تيكون عندنا الستيغمات نو ماتور. دونك تتوقع عندنا واحد لالتيرنونس، يعني واحد تيكون ماتور الاخر ماشي ماتور، ودونك ما تتوقعش لنا ديك لا بولينيزاسيون. واللي تيهمنا دابا هنا في هادشي كامل هي لا بولينيزاسيون كروازي ولا لا لوغامي. شنو تعني؟ هو انه تنبولينيزيو ولا تنديرو ترونسبور ديال البولين من البلونط مال حتى البلونط فيميل. كيفاش نديروها؟ تنديروها بديزاجون ديال البولينيزاسيون اللي هما معروفين، لانيموفيلي يعني باغ لو فون، ولا لونتوموفيلي باغ لي انسيكت، ولا باغ ليدروفيلي يعني باغ لو. دونك هادو هما 3 ديال لي زاجون ديال البولينيزاسيون. دابا يعني وصلت لنا البولين من قعدنا الديسيميناسيون، جات البولين ومشات للورغان فيميل. كيفاش تتوقع؟ دونك لا فيكونداسيون شنو كيفاش يوقع فيها؟ هي عندنا هاد البولين الغاند بولين شنو تيدير؟ تيمشي تيتفيكسا او نيفو ديال ستيغمات، وشنو تيدير؟ تياميتي واحد توب بولينيك حتى تيوصل للساك امبريونير. هذا تيتسمى الساك امبريونير. يعني في الاخر ديال كيف درنا في لا ماتوراسيون ديال الميغا سبور، في الاخر تعطينا واحد الساك امبريونير. ودونك تيوقع عندنا اون جيرميناسيون ديال هاد البولين هذا الغراند بولين، و ابخي تتوقع عندنا ديك لا ميغراسيون ديال دوك جوج ديال لي نوايو اللي هو غاميتوجين و فيجيتاتيف. تيمشيو تيفيكونديو جوج ديال الحوايج. تيفيكونديو لينا هاهي كيف هنايا واحد من هاد لي نوايو تيفيكوندي لينا لوسفير، وواحد من هذوك الاخرين تيمشي تيفيكوندي لينا دوك الجوج اللي هما لي نوايو اللي هما بولير. ودونك هذا وهذا تيفورمي لينا الزيغوت، يعني الزيغوت اللي تعطينا لومبريون ابخي تعطينا البلونط اونتيي. وهذا غادي يفيكوندي لنا الوسط هاد لي دو نوايو، و غادي يعطينا واحد الزيغوت يتسمى اكسيسوار واللي غادي يكون ا3 زين. هنا غادي يكون ا2 زين، يعني نوايو ان نوايو ان عطاونا 2 زين. هنا نوايو 3 ديال لي نوايو غادي يعطيونا ا3 زين. دونك غادي يفورمي لنا زيغوت اكسيسوار و زيغوت اللي هو برينسيبال اللي غادي يعطينا لا بلونط ابري. سي بون. دونك هذه هي لا فينومين كيفاش توقع اكزاكتومون، يعني ايميسيون ديال توب بولينيك حتى يوصل حتى للساك امبريونير. تيمشيو دوك جوج ديال لي نوايو، واحد اللي هو دوك اللي شفنا قبل، واحد تيفيكوندي لينا دوك السيلول بولير تعطينا زيغوت اكسيسوار، والاخر تيفيكوندي لينا لوسفير وتعطينا زيغوت اللي هو برينسيبال.
ودونك شنو تيوقع لينا، يعني درنا هاد لا فيكونداسيون ايتترا، فورمينا زيغوت اكسسوار و زيغوت برينسيبال. شنو تيوقع لينا مورا الفيكونداسيون؟ دونك خاصنا نشوفو هادشي كامل شنو تيعطينا ابخي. دونك كيف تشوفوا عندنا هنا لوفول وهنا عندنا لوفير، يعني هاد ستركتور هادو كاملين خاصنا نعرفو شنو غادي يعطيونا. وخلاص 5 امبريون غير اللي شفنا قبيلات اللي وقعت لنا ليه الفيكونداسيون ايتترا ايتترا. دونك عندنا لوفير شنو تيديفلوبي عطينا، و لوفول شنو تيعطينا. لوفول تترانسفورما وتعطينا داك الغران اللي غادي نشوفو ابخي، و و لوفير تديفلوبا باش تعطينا الفخوي، يعني الفخوي لوريجين ديالها هو هاد لوفير هذا. لوفول تديفلوبا باش تعطينا لي غران. و فوالا. دونك ابخي شنو تيوقع لينا هو الديفلوبمون ديال لومبريون، ولا شنو تيتفورما اكزاكتومون. دونك داك خاصنا نشوفو هاد لي زيغوت اللي هو اكسسوار و زيغوت برينسيبال شنو هو، يعني في الاخر شنو غادي يعطيونا. دونك داك الزيغوت برينسيبال هو اللي تيديفلوبا باش يعطينا لومبريون. وكيفاش يوقع ليه هو ان داك الزيغوت تيوقع ليه اون ميتوز و تعطينا جوج ديال لي سيلول سوبربوزي، وحده الفوق وحده لتحت. دونك كاينه وحده لتحت تتسمى سيلول بازال واللي هي هذه تعطينا هاد السسبونسور هذا، والسيلول اللي الفوق اللي هي ولا سيلول تيرمينال تعطينا واحد الماسيف ميريستيماتيك، ولا هي لوريجين ديال كيف تشوفوا هنايا ها هما هاد اللي بالخضر هما اللي تعطينا هاد لا سيلول تيرمينال. دونك نريبيت هاد ليدي هادي، هي انه عندنا داك الزيغوت برينسيبال يعني لا فيزيون ديال لوسفير مع واحد لا سيلول ديال غران دو بولين تعطيونا واحد الزيغوت برينسيبال. هذاك الزيغوت برينسيبال هو اللي تتوقع عليه الميتوز باش يعطينا جوج ديال لي سيلول حتى هو. تعطينا اون سيلول اللي هي بازال و سيلول تيرمينال. سيلول بازال هي تتكون لتحت تديفيزا باش تعطينا واحد السسبونسور، و السيلول التيرمينال اللي تتكون الفوق اللي هي هذه تعطينا واحد الماسيف تيتسمى ميريستيماتيك، يعني تيقدر يديفيزا باش يعطينا هاد لونسومبل هذا ديال اللي تيتسمى لومبريون. و دونك هاد لا ستركتور هادي يعني من هنا لهنايا عندنا في الاول تيكون هذا كامل تيتسمى امبريون، يعني راه اصلا الزيغوت برينسيبال فاش توقع عليه واحد لونسومبل ديال لي ديفيزيون تعطينا امبريون. ودونك داك لومبريون حتى هو عنده واحد لي فورم. كاين في الاول تيكون الفورم ديالو غلوبولو، صافي دير بحال هكا ها هو غلوبولو، و ابخي بليزيور ديفيزيون حيت ديريكتومون مورا الفورماسيون ديال الزيغوت تيبقى عليه واحد لونسومبل ديال لي ديفيزيون. لي ديفيزيون الاولانيين تيكون لومبريون سو فورم غلوبولو، و ابخي بليزيور ديال لي ديفيزيون تعطينا واحد لا فورم اللي هو كوديفور، و تعطينا خلاص لي زيبوش ديال الكوتيليدون ولا لي ديكوتيليدون. دي فوا الا حليتو باغ اكزومبل شي حاجه اللي فيها جوج ديال لي كوتيليدون تلقاو الانتيريور ديالهم داير بهذا الشكل هذا. دونك هذا هو ليكزومبل ديال الا حليتو باغ اكزومبل اللوبيا باغ اكزومبل تلقاوها دايره بحال هكا، ولا حليتو شي حاجه باغ اكزومبل السيريال ولا شي حاجه، هادو سو سون لي مونوكوتيليدون وهادو هما لي ديكوتيليدون. دونك الا حليتوهم تلقى الداخل ديالهم بحال هذا الشكل هذا. فوالا. دونك دابا شفنا زيغوت اللي هو برينسيبال شنو هو ليفوليسيون ديالو شنو عطانا ابخي. دابا غادي نشوفو ابخي داك الزيغوت اللي هو هذا اللي شفنا هنايا، ها هو الزيغوت اللي هو اكسسوار اللي هو ا3 ان. شنو تيعطينا داك الزيغوت ا3 ان؟ تيعطينا لالبومين. وهذا الالبومين شنو هو الغول ديالو؟ هو واحد الغول نوريسي بالنسبه للومبريون. دونك هو واحد التيسو كيف تشوفوا ها هو هنايا هو هذا، يعني تعطي لا نوتريسيون لداك اللي قلنا قبيلات اللي هو لومبريون. ودونك هاد سميتو شنو هو الغول ديالو في الاخر؟ يعني في الاخر توقع عليه اون ديجيسيون باغ لومبريون. في الاخر تيديجيرا سوا يعني فاش نبغيو نفورميو الكران ولا فاش
تتوقع عندنا لا جيرميناسيون دو غران. دابا نشوفوا لا جيرميناسيون دو غران شنو تيوقع فيها. دونك هذا هما جوج ديال الحوايج اللي تيوقعوا بالنسبه للزيغوت اللي هو برينسيبال والزيغوت اللي هو اكسسوار. ودونك ابري غادي نشوفوا زعما ابري يعني ا ماتوريتي شنو تيوقع اكزاكتومون لواحد لا نوسيل. صافي دير دابا غادي نرجعوا لا ستركتور، حيت لا ستركتور هي هذه ديال الساك امبريونير. الساك امبريونير كاين فيه دوك لي ميغا سبور اللي غادي ديفيزاو ويعطيونا اللي غادي يعطيونا الساك امبريونير. والساك امبريونير تيكون على الانتيريور، يعني هادو اللي غادي ديفيزاو غادي يكونوا على الانتيريور ديال لا نوسيل، هي هادي يعني ليفوليسيون ديال لي نوسيل. وقلنا شنو هو لوفول، شنو هي الغول ديالها، هي انها غادي تعطينا الكران. دونك ليفوليسيون ديال هذا على حساب لا نوسيل، ليفوليسيون ديالها غادي يعطينا دي غران. ودونك دوك لي غران سا ديبون، يعني سا ديبون يقدروا يكونوا 3 ديال لي كا. ودونك تيعطيونا 3 ديال لي تيب كيف قلنا، ديال غران ا بيريسبيرم، غران اكسالبوم، دي غران اكسالبوميني ودي غران البوميني كيف تشوفوهم هنايا. و يعني كاينه واحد البارتي اخرى اللي قلنا تذكرناها قبيله، هي لا فورماسيون ديال الفخوي. خاصكم تعرفوا توجور من تيجيونا الفخوي تيجيونا، نرجعوا اللور، تيجيونا من هنايا من لوفير اللي هو هاد لورغان هذا كامل. وفوالا دونك حنا شفنا ليفوليسيون كامل ديال يعني ابارتيغ ديال لي زورغان ريبرودكتور حتى لاخر حاجه. بقات لنا اخر بارتيه واللي هي وفوالا لا جيرميناسيون ديال لي غران. راه تري سامبل، هو عندكم الغران تتوقع عليها اون يعني تتكون سوتيران. دونك الغران تطيح في لو سو كيف تشوفوا هنايا. يعني هاد لا ستركتور هادي تتوقع فيها واحد لا موديفيكاسيون، هو ان هاد التيغيومون توقع فيه واحد لا ديشيرور وتيخرج لاكستيريور اللي غادي تعطينا البلونتول. فوالا وكاين جوج ديال لي زيكزامبل هما كاين اللي هما دي جيرميناسيون اللي هما ايبيجي و ايبوجي. شنو هو لا ديفيرونس؟ هو ان وحده يعني تطلع الكران كامله وحده تتبقى سوتيران. فوالا هادشي اللي كاين. يعني ليسونسيال اللي هو لي زورغان مال و لي زورغان فيميل، خاصكم تعرفوا كل واحد و لا ستركتور ديالو بلي نو، حيت كاين دي نون شويه في شكل. ثاني حاجه هو ليفوليسيون ديال كل واحد، يعني تندوزو من دي بلون من دي ستركتور اللي هما نون ماتور تتوقع عليهم اون ماتوراسيون. كيفاش تتوقع ديك لا ماتوراسيون؟ و لا بولينيزاسيون، يعني كل حاجه يعني تيجي البولين تي بولينيزي ولا تيفيكوندي داك الساك امبريونير، تيفيكوندي جوج ديال لي سيلول اللي هما لوسفير ودوك لي سيلول بولار. جوج ديال لي سيلول بولار تعطينا زيغوت برينسيبال و زيغوت اللي هو اكسسوار تيديفلوبا باش يعطينا الالبومين. و زيغوت اللي هو برينسيبال تيديفلوبا باش يعطينا لومبريون. داك لومبريون هو اللي غادي يعطينا ابري لا بلانت كامله. وفوالا دونك هادشي اللي كاين. نتمنى هادشي يكون مفهوم، و بون كوراج ليكم كاملين.